السلام عليكم، اهلا بيكم في كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء. والنهاردة مع محاضرة مهمة جدا، ازاي نسجل الصوت وازاي نعمل مونتاج للصوت وازاي نضيف الصوت على برنامج الفيديو سكرايب. ويلا بينا نبدأ المشروع بتاعنا. اول حاجة في المشروع هي ان احنا نعمل التعليق الصوتي، واحنا قلنا بنرجع لبرنامج اوداسيتي. طبعا دي واجهة البرنامج. بنبدأ التسجيل من الزرار الاحمر هنا زي ما احنا شرحنا قبل كده، وقلنا في بداية التسجيل انت تسيب حوالي ثانيتين او 3، وده لثلاث اسباب. اول حاجة تتأكد ان المايك بتاعك شغال، تاني حاجة بتتأكد ان المكان اللي انت بتسجل منه مفهوش دوشة، تالت حاجة بتستفيد من الجزء دوت في عمل مونتاج لباقي التسجيل. تعالوا كده نبدأ التسجيل مع بعض. نضغط هنا على الزرار الاحمر اهو. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. اول مرحلة هي كتابة السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت، وتالت مرحلة هي إنشاء فيديو الوايت بورد أنيميشن. كده احنا خلاص سجلنا بقى. نبدأ نوقف التسجيل، بضغط على العلامة دي كده. طبعا نبدأ بعد كده بقى نعمل مونتاج للصوت اللي احنا سجلناه. نيجي بقى من البداية، احنا بناخد أي جزء منه كده وأعمل له سايلنت. بعد كده ابدا اروح على قائمه افكت واختار نويز ريموفال ريبير، وقلنا بنختار نويز ريدكشن ونقول له جيت نويز بروفايل عشان ناخد الدوشه الموجوده في الجزء ده واطبقها على باقي التسجيل بتاعك. وبعد كده بحدد الكورس اللي هو كنترول ايه، وروح تاني على قائمه افكت وبرده نويز ريموفال اند ريبير ونختار نويز ريدكشن، والمره دي بقى نقول له ريديوس. وقلنا الاول حاجه نعمل بريفيو اتاكد من الصوت تمام، وبعد كده نقول له اوكي. كده احنا شلنا كل الدوشه. نبدا بقى الغي الجزء الاولاني ده، هسيب بس مده يعني حاجه بسيطه جدا. طبعا بحدد وبدوس على ديليت من الكيبورد. نبدا كده نسمع. فيديوهات السبوره البيضاء بتمر بثلاث مراحل. اول مرحله هي نبدا الجزء الفراغ دوت، اشيل الدوشه اللي فيه، بنحدده كده تاني عشان لو في سلايب او مثلا في صوت تك وانت بتتكلم كده نشيلها علشان يبقى التسجيل بتاعك احترافي. نيجي للجزء التاني ده. طبعا لو انت خايف وخايف ربما تاخد حته من الكلام بتاعك، تبدا تكبر التراك زي ما احنا قلنا وتبدا تحدد اهو كده وتقول له سايلنت، ونبدا نسمع التسجيل من البدايه اهو. اول مرحله هي كتابه السكريبت، وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت، وتالت مرحلة هي نبدأ بقى ان احنا اشيل برضو هنا الصوت اللي هنا ده سايلنت، وابدأ نسمع سكريبت لصوت. وتالت مرحلة هي انشاء فيديو الوايت بورد انيميشن. كده احنا خلصنا. طبعا كل اللي جاي ده ده حاجة زيادة كده ابدأ احددها كلها واقول له ديليت، ونحدد كمان الجزء ده واقول له ديليت، ونشيل الدوشه اللي في الجزء الاخير ده. تعالوا بقى نرجع نسمع كده التسجيل من البدايه تاني. فيديوهات السبوره البيضاء بتمر بثلاث مراحل. اول مرحله هي كتابه السكريبت. طيب احنا شايفين كده الجزء ده حاسين فيه فراغ كتير، فانا ابدا اشيل الجزء ده كده ونشوف. ثلاث مراحل. اول مرحله هي برضه نشيل جزء تاني منها كده. مراحل. اول مرحله هي كتابه السكريبت. نبدا نشيل برضه جزء من ده كده. نبدا كده نسمع الصوت تاني. هي كتابه السكريبت. وتاني مرحله هي تحويل. لسه برضه حاسس ان هو الجزء ده كبير. نسمع كده كتابة السكريبت. وتاني مرحلة هي تحويل السكريبت لصوت. وتالت مرحلة طبعا برضه حاسين ان الجزء ده كبير، فهنبدأ اشيل منه جزء اهو. نسمع. وتالت مرحلة هي انشاء فيديو الوايت بورد انيميشن. كده اظن الصوت تمام. نيجي بقى عايزين نعلي الصوت بتاعنا. بنخش اول حاجة نحدد الملف كله كنترول ونخش على قائمة افكت ونختار حاجة اسمها فوليوم اند كومبريشن،
ونختار امبليفاي ونبدأ نعمل بريفيو للصوت. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. اظن الصوت كده كويس، اقول له ايه؟ ابلاي. طيب نيجي بعد كده قلنا ناخد الجزء الاول نعمل حاجه اسمها الفيدنج، برضو من قائمه افكت واختار فيدنج، ونختار اول حاجه في بدايه التسجيل فيد ان عشان يبدا يعلى الصوت تدريجي. نسمعها كده. فيديوهات السبورة البيضاء بتمر بثلاث مراحل. نيجي بعد كده لنهايه اللي هو التسجيل، وبرضو قائمه افكت ونختار اللي هي فيدنج وفيد اوت. نسمعها كده. بورد انيميشن. تمام كده. بعد كده بقى ايه؟ نرجع بقى نعمل اكسبورت للتسجيل بتاعنا من فايل واكسبورت ايديو، وهنا اكسبورت تو كمبيوتر، ونبدأ زي ما احنا قلنا نسمي التسجيل بتاعنا الوايت بورد. نتأكد ان الصيغة بتاعة الملف هي الام بي 3، واقول له هنا ايه؟ اكسبورت. كده خلاص اتخزن الملف عندك على الايه؟ على الجهاز بتاعك. بس كده نبقى احنا خلصنا محاضرة النهاردة، وبإذن الله المحاضرة اللي جاية هنكمل وهناخد التعليق الصوتي اللي احنا عملناه ده، وهنبدأ نعمل مشروع بحيث المشروع ده نوضح فيه ازاي بعمل تركيب الصورة على الصوت، وازاي اتحكم في وقت الرسمة بحيث يكون هناك تناسق ما بين الصوت والصورة.